السلام عليكم البنات. اذا اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش يمكن لينا نزوقوا صابلي عادي. سبق ليا ودرت فيديو على صابلي اللي كتشوفوا هانتوما، راه كيف كتحطيه كيف كيبقى، ما كيبوق ما والو. درت اشكال مختلفه، درت قليب، درت نجيمه، المهم الاشكال اللي استخدمتهم هادو اللي كتشوفوا ديال البلاستيك. درت خميصه، درت ان كاري، كاين سمكه، كاين بزاف، كاين اشكال مختلفه. اذا انا ما استخدمتهمش كلهم، استخدمت غير بعض منهم. بالنسبه للشوكولات صابلي راه سبق ليا ودرت عليه فيديو. اذا اليوم ان شاء الله غنوريكم غير كيفاش يمكن لينا نزوقوا صابلي. هانتوما ديت الشوكولات، شوفوا هادو ديال البلاستيك طبيعه الحال ديال الشوكولات، هادو على شكل قرقعه، شكل وريضه، عطاونا هذا الشكل. بالنسبه للقرقعه عطاتنا هذا. حاولت انني باش ما تاخذش ليا الشوكولات بزاف، خديت نيت العجينه ديال صابلي، درتها كويره صغيره وخديت عليها لا فورم ديال القرقعه، ابخي دخلتهم يطيبوا. ملي خرجتهم عاوتاني درت الشوكولات في هذا القالب وحطيت عليه هذيك العجينه اللي على شكل قرقعه بهذه الطريقه، وملي يبسوا حيدتهم. اذا وريضه على هذا الشكل كتشوفوا، ها هي. خديت ايضا ان كاري، هو هذا، وخديت هذا الشكل هذا في هذا المول. اذا دابا ندوزو ان شاء الله نوريكم تتمه التزيين. اذا غنستخدم الشوكولات. بالنسبه لهنا خديت الكلاصاج، يعني خديت الناباج كي كتشوفوا، درت معلقه كبيره ديال الناباج وكنديروا فيها معلقه ديال الجلوكوز. هذا انا اللي خديت بلاك باش بيض، باش اي لون بغيت ناخذ عليه كيجيني ساهل. كاين داك اللي كيكون ترونسبارون بياخذ لك اللون بزاف. اذا على هذا الشكل هذا راه كاليتي اكسترا ممتاز، وراه ما غاليش، داير غير 17 درهم في الاسواق التجاريه. الناباج كيسوا 11 درهم. اذا الملون خديت ملون اخضر، من بعد ما خديت معلقه ديال الجلوكوز مع معلقه ديال الناباج كبيره عامره، كنديرو من فوق لابي ماري حتى كيطلق، حيت كيكون قاصح كيف شفتوه، يعني كنخليه حتى كيطلق كيولي بحال هكا، كيمتزجوا بعضياتهم. ابخي كندير فيهم ملون اخضر باش يعطيني لون اخضر، ثم ملون اصفر نفس الشيء، معلقه الجلوكوز ومعلقه الناباج. الملون القياس اللي بغيتو، الغوز ها هو، ودابا كنصاوب في الاحمر، اللون الاحمر. بغيت نوري لكم باش تشوفوا كيف كيكون. هانتوما شفتوا معلقه ديال لاباج مع معلقه الجلوكوز، ودرت اللون. هذا بغيتو يكون احمر، في الاول كيكون قاصح، ولكن ملي كنديروه في لابي ماري كيولي فحال هكا، كيولي ليكيد وكيمتزجوا مع بعضياتهم. اذا هذا ولا عندي اللون الاحمر. اذا نبدا باول شكل ان شاء الله. اول حاجه غناخذ خميصه على هذا الشكل. اذا غندير فيها شويه ديال الشكلاط، ماشي بزاف غير شويه، وكناخذ هذوك الكريكيعات اللي صاوبت كنديرها فوق منها بحال هكا، كتجي على هذا الشكل. ندوزو لشكل اخر. غناخذوا هذا القرص اذا كيف كتشوفوا
غناخد الناباج، هو باش كنلصق كيكون ساهل بزاف. كندورو غير بالجوانب بهذه الطريقه، كنحطو عليه كيلصق. ابخي كناخد اللون الاصفر، هانتوما شفتوا راه ها هو هذا باقي سخون، شوفوا كي داير باقي مطلوق بزاف. كل ما خليته محطوط كل ما كيبقى كيشد في راسو شويه وكيولي خاتر، كيبقى غادي وكيختار وكيجيني ساهل حتى في الخدمه. اذا هاني خديتها في الاصفر بهذه الطريقه. ندوزو الان صوب تفيل بهذا الشكل. نفس الشيء غناخد ناباج اللي ما بغاش يدير ناباج ما يديروش، يمكن ليه يدير في بلاصتو الشوكولات بهذه الطريقه. غندير في وسطو روز، حيت اصلا العجينه درت فيها الملون غذائي من طبيعه الحال غوز. البنات اللي ما عندهمش ملون غذائي راه يمكن لهم يستعملوا غير الخرقوم، ماشي البلدي هذاك الرومي، راه كيعطي اللون الاصفر. كتجي بحال هذه الطريقه. اذا دابا غناخد هادي ندوزو لشكل اخر. خديت القرص درت عليه واحد ساخكل اللي هو يعني تقبته من الوسط. دابا غنستخدم الشكلاط، درت ثاني الناباج وغنحط الشكلاط بهذه الطريقه يكون ساقي مزيان. وغنجي غندير فوقو اخضر بهذه الطريقه. وما نكلفش بزاف، احسن من انني ناخذو من مخبزه ب 120 درهم. هما صوبوا راسي. عاوتاني ناخذ 100 ساخكل كيف كتشوفوا. الساخكل يمكن لي نخدم بيه بزاف. غندير فيه دابا الشكلاط كحل بهذه الطريقه، ونعاود ندير فيه الغوز. وملي غنسالي هاد اللاطه اللي درت فيهم ناباج مع الجلوكوز غندخلهم للثلاجه حتى كيعقد كيولي قاصح، ما كيبقاش هكا جاري. ندوز دابا الكاري صافي كيف كتشوفوا خاصو يبقى بيض ما يتلونش. بالنسبه لهادو عندي فيهم هاد المثلثات، انا ما بغيتش نضيعهم استخدمتهم حتى هما، درت فيهم نيت الشوكولاط بيض. غنوريكم كندهن هاد الكاري كامل. ها هو كنحطو غير في واحد الكوتي بحال هكا، وغنجيب كاوكاو ونعمر به. بالنسبه للكاوكاو راه طبيعه الحال نقيتو دخلتو غير الفران وهرمشتو بحال هكا، كيعطيني هذا الشكل اللي كتشوفوا. بالنسبه عندي نجيمه، عندي ايضا كلياب، عندي سلكه نجيمه غنلصقها مع نجيمه اخرى بهذه الطريقه. نتوما كيف كتشوفوا كناخذ اي لون بغيت. مثلا هذه في الاخضر غندير غير النص ديالها، ماشي مشكل انني نعاون بمعلقه. نجيب الزنجبيل نديرو تاني غير في هذاك النص اللي خدمت عليه. كتجي بحال هكا.
انا باقي ما ساليتش البلاطو ديالي، ان شاء الله منين نسالي نوريه لكم. غير وريتكم بعدا الاشكال اللي يمكن ليا دابا ندير، تشكيلات ساهلين بزاف ما صعبش. يمكن لي تاني ناخذ هذا السيركل ندير ناباج، وناخذ هذه بيضه نحطها في الوسط، وندورو اما في الزلجلان اما في كاوكاو. انا غنخدم بهم بجوج باش يجيني البلاطو ديالي مزوق بحال هكا. غناخذ وحده اخرى، هاد المره غناخذ كاري ندير فوسطو بيان سور ناباج. خديت هاد المره شوكولا نوار، نمشي لهاد شويه ندير ناباج باش يشد ليا اللوز. كاوكاو باردون. الا عندكم اللوز ديروا، حتى اللوز كيجي زوين. لي زاموند ايفيلي دخلوهم حتى هما شويه يصهدوا في الفران، نخرجوه. كنحاول ما توسخش ليا الشكلاطه ديالي بهذا الشكل. اذا انا دابا غنوريكم غير الاشكال اللي يمكن ليا ندير. نتوما كتشوفوا هاد البلاطو اللي صاوبت درت هذه. المهم شكيلات هما كيبانوا لكم. ابخي ملي نسالي البلاطو ديالي نعاود نصورو لكم باش تشوفوا كي كاين. اذا بالنسبه للشكل النهائي ديال صابلي ها هو، نتوما كيف كتشوفوا. كاينه شجره، كاين كاري، كاين خميسه، كاين فيل، كاينين دي سيركل مخدومين باشكال مختلفه. يعني واحد فيه شكلاط نوار، واحد فيه شكلاط بلون، كلاصاج وناباج في اللوينات. والبلاطو الاخر ما كفانيش هذا البلاطو، وزدت بلاطو اخر. وللاشاره راه باقي عندي شويه ديال صابلي، دونك راه خرج ليا جوج البلاطويات وبلاطو صغير. كنتمنى يعجبكم صابلي. وللتذكير صابلي راه ديجا كنت خدمته وحطيته لكم فيديو. كناخذ جوج كيسان ديال السكر كلاصي كنخدموهم مزيان مع 250 غرام ديال الزبده حتى كيوليو على شكل بوماد. ابخي كنزيدو ليهم بيضه، كنزيدو فاني ساشيه اللي كتباع، وكنضيفوا جوج معالق تاع النشا ولا معلقه، وكنضيفوا الدقيق حتى كتجمع لينا العجينه. وكنطلقوها كيف كتشوفوا صابلي راه ما كيتنفخش. كيف كتحطيه كيف كتهزيه. المشكل اللي كيلقاو بزاف ديال بعض السيدات ان صابلي كيقولوا بلي راه كيتنفخ ليهم. المشكل كاين في الخميره ما كنديروهاش في صابلي كاع في مره. كنتمنى يعجبكم صابلي وبصحه والراحه.